قال لك هذا واحد الطالب تخرج معلم وما يعينوه في بئر انزران. ايوا داز 3 سنين ويطلب الانتقال وما يحولوه لبئر العين. داز ثاني 3 سنين ويقول ندفع، الله يقربوني من المنطقة ديالي، ندفع الانتقال. فعلا حولوه، ولكن حولوه لبئر العين. ايوا السيد طلع ليه الدم ويقول غادي نمشي للمديريه ديال التعليم باش نشكي. وصل: السلام عليكم، بغيت نشوف المدير. قالوا لي مرحبا. دخل لعند المدير، قال لي الله يجازيك بخير، انا فين ما طلبت الانتقال تتحولوني لبير، واش انا دلو على البير اللي خوات صيفطوني ليه؟ قال لك واحد خونا دخل واحد البنكه بغى يخونها. ايوا دخل هز معاه فردي تيهدد فيهم. ايوا جمعوا ليه الحصيصه، داروها ليه في ال sac، بدا خارج. وهو خارج دار على اليسار ديالو ويلقى واحد مخارج في عينو تا يحنزز فيه. قال لي شتيني وانا تنخون؟ قال لي شتاك. ويضربو بداك الفردي، باق، قتلو. دار على اليمين لقى واحد هو ونسيبتو واقفين وتيشوفوا فيه. قال لي شتيني وانا تنخون؟ قال لي لا والله ما شتك، ولكن نسيبتي شافتك. بغيت تفك منا ولد الهم. قال لك هذا واحد خينا حاس براسو عنده موتور كبير وتيضل محيح بداك الموتور. ايوا هذاك النهار جاي في الشارع وهو يحرق الضوء الاحمر. تعرض ليه البوليسي في ال rond-point، قال لي راه حرقتي الضوء. قال لي حرقته، مالها؟ قيد لا بغيت تقيد. وقال لي البوليسي منين جاي؟ منين جاي؟ يا خينا بغى يعيق على البوليسي، قال لي جاي من Play Store. قال لي دوز دوز لهنا دوز. ايوا قيد ليه ال procès ويطلع ليه الموتور لل dépannage. ايوا داز الساعة الاولى ما عطاش الموتور، داز الساعة الثانية ما عطاش الموتور، داز الساعة الثالثه، ويجي عنده ويقول ليه وا الشاف عطيني موتوري. ويقول ليه البوليسي ورا ال connexion مازال ما جاتش باش تخدم ال Play Store ديالك. قال لك هذا واحد الراجل قال لمرتو غندير انا وياك واحد الجمعيه. قالت لي كيفاش؟ قال لها كل صباح غتفيقي غتبوسيني ونعطيك 5 دراهم وبقاي تجمعي حتى لاخر الشهر ونحسبوا الفلوس. قالت لي مشات. ايوا فعلا كل صباح تتفيقو تتبوسو تيعطيها 5 دراهم. ايوا في الاخر الشهر قال لها راه نحسبوا دوك الفلوس اللي جمعتي نشوفوا شحال وصلتي، ويلقى 300 درهم. قال لها ما فهمتش كيفاش، normalement خصها تكون عندك 150 درهم، منين جاتك 150 اخرى؟ تقول لها نسيت ما قلتلكش، شتي عبد الرحمن جارنا راه دخلته معنا في الجمعيه. قال لك هذه وحده تتوحم على الشريحه، وصات راجلها باش يجيب لها الشريحه، وفين ما جات ينسى، فين ما جات ينسى لها الشريحه. تتسولو تيقول لها نسيت. واحد النهار ديال الحد جالس في الدار، دايز مول الشريحة بالكروسه في الشارع تيغوت واش الشريحة واش الشريحه، وهي تسمعو وهي تقول ليه وا الراجل ها مول الشريحة دايز في الشارع ونوض جيب لي الشريحه. ايوا هو بالفرحه زعما بغا يفرحها، لبس الصنداله، بدا غادي تيجري في الدروج، تقطعات ليه الصنداله ويتكركب امن ال deuxième ما حدا حتى للسفلي، هو يجي على القصريه ديالو. هو عيط عليها وا فاطمة وا فاطمه، ولا شريحة لا قصريه صحيحه. الفيديو ديال اليوم سالا، كنتمنى ينال الاستحسان ديالكم، ولا عندكم شي ملاحظات كتبوها لي في les commentaires وانا رهن الاشاره. وكنتمنى كما قلت الفيديو ينال الاستحسان ديالكم. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله وبحول الله.